أول من قال بأن علي بن أبي طالب رب من الأرباب هو عبد الله بن سبأ اليهودي. هل الشيعة الآن يسيرون على نهج عبد الله بن سبأ اليهودي وهم سبائية فعلا ويقولون بربوبية علي بن أبي طالب؟ الحكم لك عزيزي المشاهد حينما ترى معي هادي الربيعي أحد كبار علماء الشيعة ماذا قال عن علي بن أبي طالب. يوم القيامة وأنا أريد أنوه على فد شيء. علي بن أبي طالب إن لم يكن قبره في النجف فهو قبره في نفوسنا، وعلي بن أبي طالب ربنا يوم القيامة. علي بن أبي طالب ربنا يوم القيامة، وأكد علي بن أبي طالب عليه السلام ربنا يوم القيامة بدليل الإمام المعصوم: إياب الخلق إليكم وحسابهم عليكم. هذا دليلنا احنا. علي بن أبي طالب يوم القيامة يكون رب من الأرباب ويحاسب شيعته، وأنتم المخالفين لعلي بن أبي طالب وأتباع علي بن أبي طالب إن شاء الله يوم القيامة في قبضة علي بن أبي طالب، ويريكم نار جهنم وبئس المصير إن شاء الله، وإن شاء الله يدخل شيعته في الجنة. هل يعقل ما شاهدته الآن عزيزي المشاهد أن علي رضي الله عنه رب من الأرباب ويدخل الشيعة الجنة وهو الذي سيدخلنا النار عياذا بالله؟